الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 19 من أغسطس. في تحديث اليوم لدينا تحركات روسية على 5 جبهات مختلفة، لكن الأهم ليس عددها بقدر ما هو أين تحدث هذه التحركات وإلى أي اتجاه تتحرك خطوط الجبهة. سنبدأ اليوم من جبهة دوبروبيليا، حيث القوات الروسية واصلت التقدم في هذه الجبهة وليس المدينة، فالمدينة تشهد اشتباكات متواصلة لا تهدأ نتيجة محاولات الجيش الروسي التقدم ومواصلة الجيش الأوكراني التصدي. ومن دوبروبيليا سننتقل إلى التحركات الروسية التي حصلت في دنيبرو، حيث كان هناك تقدم باتجاه بلدة جديدة، وسنتحدث بالخريطة بالضبط إلى أين وصلت القوات الروسية. إضافة لكل ذلك سنواصل لاحقا التوجه جنوبا ونتحدث عن التوسع الروسي المستمر مع الهجمات الأوكرانية المضادة. أما في الشمال الأوكراني فلدينا تطوران: الأول على جبهة فولشانسك في خاركيف، حيث الجيش الروسي واصل التحرك والتقدم، والثاني حيث القوات الروسية قامت بتقدم جديد في اتجاه معين. هنا تصبح الصورة أكثر إثارة للاهتمام. لدينا تحركات تمتد من سومي وخاركيف في الشمال، مرورا بدوبروبيليا ودنيبرو، وصولا إلى زابوروجي في الجنوب. لكن لا يعني انتشار التقدم على 5 جبهات بالضرورة وجود يكون قول التوسع الكبير أو الهجمات الهائلة، ولكن ستتابعون هذه التقدمات التكتيكية، إن كانت تكتيكية أو إن كانت أكثر من ذلك يمكنها أن تخدم الجيش الروسي في أمر أوسع. تابعوا التفاصيل وأعطوني رأيكم في نهاية الفيديو، وأتمنى مشاركته ليستفيد الأصدقاء، ولا تنسوا دعم القناة. لنبدأ من جبهة دوبروبيليا. استطاعت الوحدات الروسية القيام بعملية ضغط كبيرة والتوسع في محيط كراسنوبوديليا حتى وصلت إلى مشارف قرية دوبروبيليا. هناك قرية دوبروبيليا الموجودة في هذه المنطقة، وطبعا هناك مدينة دوبروبيليا الموجودة إلى الشمال هنا كما تلاحظون. وبالتالي القوات الروسية تمكنت من فرض سيطرتها على كامل هذه المساحة باللون الزهري أمامكم. نتحدث هنا عن تقدم للوحدات الروسية بلغ 1.35 كيلومتر بعرض 710 أمتار. الوحدات الروسية واصلت عملياتها في هذا الاتجاه في محاولة للسيطرة على معاقل القوات الأوكرانية، حيث لا تزال القوات الأوكرانية تنتشر في هذه البلدات الموجودة هنا، وتحاول من خلالها منع الجيش الروسي من إحراز تقدم واسع جنوبي الجبهة. يعني لفهم الأمر، القوات الروسية لا تشن فقط هجوما باتجاه المدينة، هي في الأساس بدأت هجوما من الجهة الشرقية من هذا الاتجاه، وكانت في نفس الوقت تهاجم من الجهة الجنوبية، فسيطرت على هذه البلدات في وقت سابق وتعمل على استكمال السيطرة على هذه المنطقة. هذه المنطقة تهاجمها من الجهة الجنوبية ومن الجهة الشرقية، ولذلك القوات الأوكرانية اليوم تحاول البقاء في هذه المنطقة، ربما محاولة تشكيل ما يشبه خط الدفاع يمتد من المساحة الموجودة فيها القوات الأوكرانية في دوبروبيليا مرورا بهذه البلدات، ربطا بمناطق السيطرة الموجودة هنا، في محاولة لمنع التقدم وإعاقة تقدم الوحدات الروسية. فستنجح القوات الأوكرانية في ذلك، هذا ما يجب مراقبته. وعلى صعيد الاشتباكات داخل المدينة فهي لا تزال مستمرة، والقوات الروسية أيضا تعمل في الجبهة الموجودة هنا، حيث شرحت لكم بالأمس كما تعلمون عن أهمية التحرك الروسي في المنطقة هذه. أما فيما يتعلق بجبهة دنيبرو فالقوات الروسية تمكنت من توسيع سيطرتها وبدأت بعمليات للضغط باتجاه تشويفي في المنطقة هنا. دعوني أوضح لكم أمرا لمن لا يعلم. أولا سأتحدث عن السيطرة، ثم لاحقا عن الأهمية. التقدم الروسي كان على كامل هذه المساحة باللون الزهري. التقدم هو بعمق 2.71 كيلومتر بامتداد 3.18 كيلومتر. هذا أولا. ثانيا، العمليات الروسية تستهدف الوصول باتجاه تشوهيفي بالتزامن مع عمليات مستمرة باتجاه كولونا ميزوفا. هناك أمر لمن لا يعلم ولمن لم يتابع قناة منذ مدة طويلة أو لم يكن معنا:
وربما البعض يعلم من أماكن أخرى. في جبهة دنيبرو هناك أمران هامان في هذا الاتجاه. الأوكران كانوا يعتمدون على نوفوبافليفكا وميزوفا وعلى كامل هذه التحصينات أمامكم لمنع الجيش الروسي من الدخول باتجاه دنيبرو. سابقا كما تعلمون شن الجيش الروسي هجوما باتجاه نوفوبافليفكا ووصل إلى أماكن سيطرة واسعة، ولكن الأوكران قاموا بشن هجوم مضاد. اليوم الجيش الروسي يتحرك في هذه المنطقة الهامة. هذه المنطقة ربما يحاول من خلالها قطع الإمدادات من الجهة الشمالية عن نوفوبافليفكا الموجودة هنا، وربما هناك محاولات للتقدم باتجاه ميزوفا من عدة اتجاهات سواء من الجنوب أو من الجهة الشرقية. فهل ستنجح القوات الروسية في ذلك؟ ما الذي تخطط له القوات الروسية في هذه الجبهة؟ لا أحد يعلم، ولكن هذه حركة مهمة جدا. وكما تلاحظون يوجد خطوط تحصينات لا تزال أمام الوحدات الروسية يحاولون اجتيازها، والقوات الروسية تقف حاليا عند هذه المنطقة. البعض ربما لا يدرك صعوبة المعركة. تخيل خط تحصينات لا يمكنك عبوره بسهولة وفوقك مسيرات تراقبك وتستهدفك، فهل ستكون الأمور سهلة؟ كلا، وهذا هو الحال في الجبهة هنا في هذه المنطقة وكذلك في غيرها. وعلى صعيد العمليات في جبهات زابوروجي القوات الروسية واصلت التقدم في محيط شاريفني. التقدم كما تشاهدون كان على امتداد هذه المساحة باللون الزهري. التقدم الروسي كان بعمق 2.19 كيلومتر بامتداد 2.82 كيلومترا. التحركات الروسية لا تزال مستمرة، وكما لاحظتم في الأيام الماضية كان الجيش الروسي قد سيطر على كامل هذه المنطقة. يحاول الجيش الروسي تحسين مواقعه في هذا الاتجاه. فيما يتعلق بمدينة أورخيف، وحدات الفرقة 42 من الجيش الروسي تواصل العمل في المدينة ومحيطها. تواصل القوات الروسية استهداف أي تحركات في المنطقة الموجودة هنا عبر المسيرات وغيرها. الأوكران أيضا لديهم استخدام للمسيرات لمنع التحركات الروسية بسهولة في محيط أوريخيف ونقل الإمدادات والتعزيزات. أيضا قوات الفرقة 98 من الجيش الروسي مع تشكيلات أخرى موجودة في هذه المنطقة تعمل في الجبهة الغربية لأوريخيف. أما على صعيد العمليات في الشمال فهنا نصل إلى جبهات خاركيف وسومي. سأبدأ من سومي. الوحدات الروسية تعمل في هذه المنطقة بالقرب من كورسك، يعني من كورسك باتجاه سومي عبرت القوات الروسية في اتجاه جديد وتقدمت في هذه المنطقة وسيطرت عليها. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 840 مترا بامتداد كيلومترين ونصف. فرضت الوحدات الروسية سيطرتها في هذه المساحة. هذه المساحة تقع بين التقدم الذي حصل حين قلت لكم سيطر الجيش الروسي داخل كورسك وعلى بلدة في سومي، وبين المنطقة التي تحاول التوسع بها في وقت سابق. لذلك هل هناك محاولة روسية لربط هذه الجبهات ببعضها البعض؟ هذا ما يجب مراقبته وانتظاره. لذلك أقول لكم دوما حاولوا أن لا تفوتوا أي فيديو. الأمر أشبه بسلسلة من الأحداث ولن يكون قول فجائيا. هذا نادرا ما يحصل أن يكون هناك عمليات شاملة واسعة وهائلة تمتد عشرات الكيلومترات في آن واحد معا. وفي جبهة فولشانسك الوحدات الروسية تمكنت من التقدم في محيط زخريفكا إلى الجهة الشرقية من النهر. التقدم الروسي كان على كامل هذه المنطقة باللون الزهري. كما تلاحظون القوات الروسية تقدمت بعمق 1.68 كيلومتر بامتداد نحو 3 كيلومترات. فرض الجيش الروسي سيطرته على كامل هذه المساحة، وتواصل الوحدات الروسية عملياتها باتجاه فاسيليفكا وتضغط بشكل كبير في محاولة للحصول على مساحات إضافية في هذا المكان. أيضا هناك أمر هام أريد إخباركم به. سأعود إلى سومي. القوات الروسية القوات الجوية الروسية بدأت باستخدام المجال الجوي لكورسك ودخلت الأجواء الأوكرانية قليلا في سومي بالأمس، وعملت على ضربات في بعض المناطق الموجودة هنا وفي اتجاهات تشيرنيهيف. وهذه يمكن قول تحدث نادرا بعد خاصة بعد معركة كورسك التي حصلت قبل عامين. وبالتالي كما تلاحظون في الآونة الأخيرة الطيران الروسي يتحرك نوعا ما بالقرب من الخطوط الأمامية بشكل أسهل من قبل.
فهل هناك يمكن قول معطيات لديهم حول الدفاعات الجوية الأوكرانية؟ ما رأيكم أنتم أحبائي؟ أتمنى من حضرتكم دوما متابعة القناة، مشاركة الفيديوهات، لا تفوتوا أي فيديو لو سمحتم، وطبعا الدعم المستمر للقناة. شكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.